العاجلة السلام عليك يا من أحب دار الباقية لا قاصر الفانية السلام عليك يا سيدتنا ومولاتنا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا ملके कहीं या वजीहत عند الله اشفعي لنا عند الله या वजीहत मिलके عند الله اشفعي يا وجيهة عند الله اشفعي لنا عند الله فإنك مستجابة الدعوة ومقبولة العمل والطاعة والصلاة والسلام عليك وعلى بعلك وبنيك إلى قيام الساعة ورحمة الله وبركاته. صلوات.